عليكم ورحمة الله وبركاته. حنا في Family Cash. الثمن ديال الزيت، احسن زيت 22 اورو كل 23. هذا كوسور راه هو معروف. الثمن ديال 5 يترو، 5 لترو 24 اورو. هذا 23. Bergen extra. Bergen extra، هذا من احسن نوع، احسن نوع الزيت هو هذا، يعني كتسمى هذه primera. وفي المغرب كيدير 100 درهم لليترو. دابا هنايا شحال كيتقام الليترو؟ هذا كيتقام ب 4 و75، قول 50 درهم الليترو. هذا 40 درهم ونقول 46 درهم. هذا ب 46 درهم وهذا ب 47 درهم ونص. هذا هو الثمن ديال الزيت في اسبانيا دابا حاليا. والمغرب راه كيدير 100 درهم ليترو قل ولا اكثر. ايوا البنان كيدير 15 درهم. المهم الاثمنه في المتناول. الخضرة اللي كتكون شوية غاليه، القرعة ب10 دراهم. كولاكاو، اللي بغا شي برميل كولاكاو. اثمنه العسل، العسل ب 45 درهم. هذه العسل ديال النحل، يعني العسل بلدية، يقول لي بحال اللي كيقولوا النحل معلف. هذه العسل اللي مزيانة زعما. كاين على اخر، هذا 28، 28 الف فرانك. السطال ديال كولاكا. الثمنية ديال الزيت رومية بحال المغرب تقريبا. هذيك 10 يترو 15 و50، يعني نقول 75 درهم ولا 77 درهم. الليترو ب15 درهم وشي حاجة الليترو. هذا زيت آخر، أنواع الزيت أخرى، 13، 16. هذا اللي سميتو ديال الوراق مزيان. كوسور 5 قول 53 درهم. أحسن زيت 53 درهم الليترو. العدس، اللوبيا 25 درهم، العدس ب20 درهم ودرهم، 21 درهم. الحمص 21، 22 درهم ديالنا. الأثمنة ديال التون، 3 ب15 درهم. التون مطيشة 3 عاوتاني 17 درهم. اللاطة ديال كيلو ب50 درهم. هنايا عاوتاني ديك السردين ب50 درهم. شنو هادي؟ filete di، هادي المربى، filete di المربى تقريبا 70 درهم الكيلو. ايوا هادو هما الأثمنة ديال Family Cash. هذا في متناول الجميع هاد السوق هذا، يعني كلشي كيجي لهنا يتسوق مع هاد ال supermarché هذا. العصير ديال الشوكولات، العصير ديال ال vanille، قهوة واجدة، قهوة باردة 10 دراهم. حليب. الفرماج، الزبدة، الفرماج شوية ماشي غالي ماشي رخيص. 10 دراهم الزبدة. ديال البطاطا. هاد البطاطا كيقول لك اخي ديال اسرائيل، والله هاد البطاطا كيقول لك ديال اسرائيل، واش بصح ولا لا الله اعلم. وانتم اخوتي هادي راه فيها ال origine فرنسا، وهذه كذلك حتى هي ال origine، ها هي origine فرنسا. يعني كاينه شي ناس كيقول لك ها هي origine فرنسيا، كاينه شي ناس كيقول لك البطاطا ديال اسرائيل، راه ماشي كلها ديال اسرائيل، بنادم خصو يقرا البولصه والسلام. ولا تين خوات الصندوق ب10 دراهم الكيلو. نشوف هاد القرعة شحال وزنه. نجي هنايا الخضرة هي نمرة 55، ها هي 60 سنت. هادو paseo د الحوايج، حوايج، مناطيل، فوطات. هذا هو Family Cash. هاد ال parasol هذا داير 79,000 فرنك. هادي الجهة ديال الألعاب العيال الصغار، هما بقاو كيخرجوا لهم هادشي ديال الصيف بالنسبة للعيال الصغار. الدنيا عامرة بالألعاب، مكتوبة الألعاب. ها المسات، الكراسة. هاد الكرسي هذا كيدير 100 درهم، 10 الاورو. المسة 14 اورو، كتسطوى 15 فرانك. ها هما الانواع ديال الكراسة والمسات. المهم هاد Family Cash اللي هضرت عليها كتلقاها هنايا، يعني فيه الماكلة، فيه القشوع، فيه الغطاء، كراسة، الفراش، فيه المواد ديال التجميل، مواد النظافة. المهم اي حاجة، اي حاجة بغيتيها كتلقاها هنايا في Family Cash. الماكلة ديال الحيوانات هاواد، داكشي ديال النظافة، داكشي ديال الفليط، ديال السراق الزيت، داكشي. المهم اللي هضرتي عليه موجود. حوايج ديال الصغار. هنايا اللابادورات. النبيرات، مواد النظافة، الصباغة 16,000 فرنك، مواد النظافة اللي دايرة ساهمايا، لابادورات، وهذا هو.